يعني اليوتيوب بيطلع مصاري؟ طب قد ايه بتطلع مصاري من اليوتيوب؟ سؤالين كتير عالم بيسألوني اياه، وبهذا الفيديو رح نكون عم نعرف الجواب. الجواب على اول سؤال هو انه اكيد بالمنطق كل هالعالم اللي بتشتغل على اليوتيوب اكيد ما رح تكون عم تشتغل من دون ما عم تطلع مصاري، فايه اكيد اليوتيوب بيدفع مصاري. هلا بالنسبة لتاني سؤال واللي هو قد ايه انا بطلع من اليوتيوب، خلينا قبل ما اقلكم قد ايه بطلع الكم قد ايه صرت دافع، لانه جايز لازم تعرفوا انه اليوتيوب هو استثمار، وانا كتير بحب شبهه للارض. يعني هلا اذا حدا عنده ارض مثلا وزرع شجرة افوكا، يمكن شجرة الافوكا ضل ما تعطيه ثمر لبعد 3 4 سنين، اول سنة سنتين بس بده يكون عم يعتني فيها. فنفس الشيء اليوتيوب، هلا اليوتيوب يمكن ما ياخذ هالقد وقت، بس بده ياخذ وقت، يمكن سنة ويمكن سنتين. واكيد الواحد مش معقول مثلا يجي يبلش باليوتيوب يحط شوية مصاري، يتعب شوي صغيرة شوي يلاقي المصاري بلش تشت عليه. هلا خليني اقلكم قد ايه لهلا صرت تقريبا صارف على اليوتيوب، لانه في عالم لما تشوف يوتيوبر مثلا صارت تطلع مصاري بتشوف شغله انه هينه، بالوقت اللي هو اول فترة بيكون كتير عم يتعذب بحط مصاري وبشغل وبكتير اشياء تاني. فبالنسبة لموضوع المصاري، انا اول شغلة عملتها كرمال بلش صور فيديوهات هي جبت الكاميرا اللي عم صور فيها اللي هي كانون 800D. هيدي الكاميرا كانت لحالها حقها $680 بالدولار، وفي عنا المايك تبعها حقه $120 مع الترايبود والميني ترايبود والاكسترا باتري، هول طلعوا كلهم ب $920. وبعد فترة لما صار عندي شوية فيديوهات على الشانل، عملت بوست لفيديوهات معينة ب $91. في اول فيديو نزلته على الشانل عملت له بوست اللي هو وقفت جامعة كرمال بلش يوتيوب، وفي الفيديو الثاني اللي رحت فيه انا ورفقاتي اكلنا بيتزا، هذا كمان عملت له بوست. هول الاثنين فيديوز عملت لهم بوست ب $91. كرمال هيك الفيوز عليهم بتلاقيهم فيهم 6000 و5000. ولما صار عندي 4000 ساعة وكان بدي بعد كم مشترك، كان بدي تقريبا بعد شي 200 مشترك كرمال اوصل لل 1000 سبسكرايبرز، دفعت لشخص 100,000 كرمال يعمل لي شوت اوت. وفي كمان الدي جي اي اوزمو اكشن اللي هي الكاميرا اللي جبتها من جمعتين تقريبا، عملت عنها فيديو، جبتها ب $315. فهول كانوا التكاليف الأساسية اللي أنا دافعهم على الشانل، وأكيد في التكاليف اللي دافعها على الفيديوز. هلا أكيد مش كلهم، بس في فيديوهات بتكلف مصاري. كرمال أقدر تقريبا قد ايه دافع على الفيديوهات اللي أنا عاملهم، خلينا نفتح اللابتوب ونشوف سوا. طيب رح نفوت على اليوتيوب على البلاي ليست. طيب هون اليوتيوب تبس ما فيهم شي، نفوت على التشيت ميل. اوكي هون كل الاشياء اللي بكلها بتكلف مصاري، في اشياء بتكلف تقريبا 50,000، اشياء 70,000 و80,000. فاذا بنعتبر كافرج 60,000، وفي عنا فيديو 2 3 4 5 6 16، يعني تقريبا شي مليون ليرة. اوكي رح نعتبر مليون هون كلفهم على تشيت ميل. هلا في دايتيشن في الجيم، بس انه هول سافا. يعني على فكرة هون في الهاو تو ايرن ماني ما زبطت معنا. انا كنت مفكر انه الزرع حيطلع مصاري، بس طلع واحد ليطلع مصاري من الزرع بده يزرع كمية كتير كبيرة يعني. اوكي فاذا بدنا نحسب كل شي دافعه، في عنا $91، يعني عنا $1326. والاشياء اللي صارفها باللبناني في عنا ال100,000، يعني تقريبا بيطلع دافع بحدود $1326. هول الاشياء اللي بالدولار، وباللبناني بكون دافع بحدود $1,100,000. هلا هن يعني يمكن بيطلعوا شو 1,500,000، بس انه تقريبا بهذا الافرج صرت حاطط. فمثل ما بتشوفوا انه الواحد بحط مبلغ منه صغير، واكيد الواحد ما حيكون متوقع انه ب9 اشهر او 10 اشهر يطلع مصاري بطريقة كبيرة. هلا رح نكون عم نشوف قد ايه بطلع مصاري من اليوتيوب. وقبل ما انا الكم اكتبوا لي بالكومنتس انتم بتقديركم لما تشوفوا حدا بيعمل هالقد فيديوهات قد ايه ممكن يكون بطلع مصاري من اليوتيوب، لتشوفوا بس اذا كان المبلغ اللي بطلعه اذا قريب او بعيد كتير. يعني هلا قبل ما الكم قد ايه بطلع باليوتيوب، بس لتعرفوا الواحد كيف بيطلع مصاري. الشيء اللي بيطلع له مصاري لليوتيوبر هو عدد الفيوز، لا السبسكرايبرز لا اللايكس ولا الكومنت. كل شيء باقي غير الفيوز هن بيساعدوا للواحد يجيب فيوز اكتر. يعني الواحد لما يكون في عالم سبسكرايب عنده على الشانل، لما ينزل فيديو ببين عنده النوتيفيكيشن، هذا الشيء بيساعده ليجيب فيوز. لما واحد يعمل لايك وكومنتس، هذا الشيء بيساعده ليجيب فيوز اكتر، لانه كل ما يزيدوا اللايكس على الفيديو اليوتيوب بيصير يبينه عند عالم اكتر، ففي احتمال اكتر يجيب فيوز.
يعني على طول بنرجع للفيوز. والفيوز كيف يطلعوا مصاري؟ انتم عم تحضروا الفيديو بصير يطلع لكم دعايه على الفيديو. في عندكم لما واحد يقفل بعد 5 ثواني اليوتيوب بيعطيه شيء اللي هي بتكون اقل اماونت، في اللي بيحضر 30 ثانيه، وفي عندكم اكيد اللي بيحضر كل الدعايه وبيرجع بيكبس عليها كمان، هيك اليوتيوبر بيطلع اكثر. يعني المشاهد اذا حضر كل الدعايه ورجع كبس عليها كليك، هيك اكتر شيء بيكون عم بيساعد اليوتيوبر اللي عامل الفيديو. يعني انا شخصيا اذا كنت عم تابع حدا بحبه بحضر 30 ثانيه من الدعايه وبرجع بعمل لها سكيب. هلا بالنسبه للارقام اللي اليوتيوبر ممكن يطلعها، لازم تعرفوا انه تقريبا كم عدل اليوتيوبر على كل 1000 مشاهد تقريبا بجيب دولار. ليه عم لكم تقريبا؟ لانه كل بلد بتفرق. نحن بلبنان تقريبا بيعطوكم دولار، وهذا الشيء بيعلى وبيوطى. هلا اذا بنفوت هون على الريفينيو او الدخل، يعني بتشوفوا هون مكتوب 6.82 دولار. هلا هول ال 6.82 دولار اذا بتطلع هون هن ب 28 يوم. اذا بنرجع وبنحط 365 يوم، كل اللي مطلعهم من وقت ما بلشت، هو مش من وقت ما بلشت، من وقت ما صرت مونتايزد، يعني تقريبا من شهرين، هن 17.06 دولار. هلا في كمان شغله اليوم انا عرفتها. انا هون هذا الرقم 6.82 دولار كان يكون عندي بالعاده 8 فاصلة شيء. هو كل ما تصيروا تنزلوا فيديوز اكتر بصير يزيد شوي شوي. بس اليوم كنت عم بحضر يوتيوبر وعم بيقول انه بهاليومين صار في مشكله باليوتيوب، كتير خففوا الربح عند اليوتيوبرز. شو السبب بعد ما حدا عارف، بس اذا حدا كان عم يحضرني والربح عنده خافف، هذا الشيء صار عند كل اليوتيوبرز. هلا اذا بتتذكروا انا مره كنت عم بسالكم لما عملت الفيديو كيف وصلت لل1000 مشترك وال4000 ساعة. بهداك الفيديو سألتكم إذا بدكم يعني ضل عم ترجم أو لا. ليش سألتكم هيدا الشيء؟ أنا لما ترجم في احتمال كتير كبير يحضرون عالم من برات لبنان ومن برات العالم العربي، يعني كل حدا بيحكي إنجليش ممكن يحضر الفيديوز. هون لما نفوت على الأودينس ننزل لتحت، رح نحط 365 يوم. هون اذا بنشوف التوتال فيوز اللي انا صار عندي هن على الشانل هن 72799. هلا في كمان شغله، الفيوز اللي الواحد بيكون جايبهم قبل ما يصير مونتايزد. يعني انا قبل ما يصير مونتايزد كان عندي تقريبا شي 55,000 فيوز، ما ذاكر الرقم تقريبا، بس شي بهيدا الحدود. هول ما بينحسبوا ليه؟ لانه بكل بساطه ما كان في دعايات. لكن مثل ما بتشوفوا هون في عنا 72% بيحضرون من لبنان، الباقيين في عنا من مصر، من الاردن، امريكا 1.3. هلا هي نسبة كتير قليلة، بس اكيد لما واحد يكون عم يحضرني بامريكا مثلا تقريبا، انا ما بعرف بالضبط، بس تقريبا كل 1000 مشاهد بيعطوا بحدود 6 و7 دولار اذا ماني غلطان. السعودية اكيد بيعطوا اكتر من لبنان، الامارات بيعطوا اكتر من لبنان، بريطانيا، كندا، قطر، ايطاليا، برازيل، البحرين، العراق، فرنسا، المانيا، استراليا، الهند، سوريا، السويد، الجزائر، المغرب، الارجنتين، الفلبين، تركيا وفيتنام. هول البلاد اكيد بيطلعوا مصاري اكتر من لبنان. كرمال هيك الترجمه ممكن تفيدني، وبعرف لانه اكيد في عالم رح تسالني بالكومنتس المصاري اللي مطلعهم من اليوتيوب بناخذهم بالدولار، بس الجوجل ادسنس ما بيخلينا ناخذ المصاري قبل ما يصير معنا 100 دولار. يعني لما يصير معنا 100 دولار بصير فينا نحولها على البنك. فينا نحولها على البنك وبناخدها 100 دولار. ليه؟ لانه بتعتبر فريش ماني، فينا نسحبها 100 دولار عادي. بعد سنه من اليوم رح اعمل فيديو ورح كون عم قارن الارباح اللي بطلعها بعد سنه من هلا وبين الارباح اللي اليوم كنت عم طلعها. وبعتقد هذا كان كل شيء. ما بعرف اذا بعد في شيء نسيته كان بدي احكيكم عنه. في حال كان في عندكم اي سؤال اكتبوا لي بالكومنتس، واذا حابين اعمل فيديو عن موضوع معين خاصه باليوتيوب كمان اكتبوا لي بالكومنتس. وانا رح اودعكم من هون، وهيك بنكون وصلنا لنهايه هيدا الفيديو. ما تنسوا تنزل تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.